السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ما شاء الله الحال راهو بزاف شباب. Alors décidينا نخرجوا نحوسوا شوية. رانا هنايا في قبر رومية في تيبازا. يعني ان شاء الله يعجبكم ال vlog هذا تاعنا اليوم. درت لكم vlog خفيف ظريف. نقول لكم مشاهده ممتعة. ما تنساوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. واللي عجبو الفيديو وراهو حايب يدعم la chaîne تاعنا، نقول له بلي ما عليك غير تخلينا petit j'aime ودير bien sûr abonner، ونقول له يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. Alors كيما شفتوا لحقنا قارينا، يعني كاين parking à l'aise، يعني تقاري وين تحبوا. وقبل ما تدخلوا القبر الرومية تخلصوا تشريو هكذا les tickets ب 12 000. حنا شرينا deux tickets voilà، ورانا داخلين découvriو هاد البلاصة. لا لا والله. روحي مليح. Thank you.